أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم الاثنين 12 شهر 1 2026. اللحظة القبيشة سارس اليوم بشوف هدد فيه سنجة، والضربة دي سماها عجوز سدد بيت، دي اسمها مكمبلنج كرب زي ده بس وب كت لا لذيذة. طبعا الناس دي ما مجتمعين لخير، ما مجتمعين دارين يعملوا كوبري، ولا مجتمعين دارين يطوروا تعليم، ولا اجتماعهم ده شغل فوق الكيزان، معناه اصلا شغل حق موت، والموت توا ده الموت ذاته. يعني انت بتخطط تقتل الناس وبتموت انت. دي ضربة اسمها ام كمبلن عجوز سدد بيتها. الشغل اللي بيحرك الحراسات، كل الحراسات حقين الولاء وحقين شنو كلهم دول الفلنقات. يعني اللي زول لونه يحيو زي كده دول واقفين ورا. يا ناس الشرطة العسكرية كلها تلقاهم حراسات ديل كلهم فلنقات. يعني زول ضب راسه احمر ما بيبقى حرس، وبتلقى الفلنقاي حارس الزول سيده ذاته. تو صار ذات خمشتهم كما شوف الناس المحمرين طبعا بموتوا ساكت، انقرضوا نصهم، انقرضوا الحراسات كلها انقرضت، وغير الضباط الكبار شنو دول ما اصلا الناس دايرين لهم الموت. لكن ديل الفلنقات ديل مثل بندشيش. طبعا الفلنقاي يعني اصلا بيحب العبودية، وقالوا العب قالوا كان السما دفق حرية، هو بيسوي له ده هي شمسية ولا مظلة، ما بدور الحرية. اول حاجة الرسالة دي حق السنجه دي ليه كامل ادريس النقل جاي جاي قرب جاي توا اجتماعاتكم يا ناس خرطوم الشغل ده بس بخبطكم هناك، ما عندها شغل ده. طبعا ده الجو فوق ولا فوق التروتوار بمسكه ولا فوق، انتم ما عندكم قروش تجيبوا مضادات. صارت دي بس تعدي فوق الخرطوم زن فن وفن محل ما ده الى الصنقه فوق. شفتوا البوري حق العساكر ده اللي كان بتركشوا ده؟ مثلا والله كان قلت بس الصنقع بفوق، لانه السما ده كله بيبقى فن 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 ولا ذا انططقه. البرهان انت روحك دي كمان سروج، انت الاجتماعات زي ما تجي لها يا اخي. الامر الثاني كيكل ده انا بقول لكم زي القرقريبه اللي بعوزها الكسرة، تمشي كي وبتمشي كي وبتمشي كي، يوم يبقى مشيت كي بشيل مع ناس، يوم تمشي كي بشيل مع ناس. هسه كويس نفع الناس كويس. ثاني بس المعلومات كويس الناس الاجتماعات دي كيكل دي تو مهمتك، عشان كده الكلام بيبقى سم. هسه واحد من الدراع الكبار مات ما في زول كبير مات معهم قال ما في. كيكل كويس عنده حاجات كويسة. مشيت كويس يا كيكل. ايه افلامبا الفاضل الجبوري كردفان.